اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ نهاركم سعيد، نهاركم فل، نهاركم نادي يا رب بكل خيرات الله. ربنا يبارك فيكم يا حبايبي، ويبارك فيكم وفي عيالكم وفي بيوتكم ويخليكم يا رب. النهارده بقى حبايب قلبي هنعمل مع بعض كشري، بس كشري ايه؟ الحله الواحده. تعالوا مع بعض نشوف كده المقادير. معانا هنا ايه؟ كوبايه شعريه اهي، كوبايه رز، كوبايه كبيره طبعا. معانا هنا بص كيس المكرونه، بس احنا مش هناخده كله، احنا هناخد منه حبه صغيره كده. ومعانا هنا ايه؟ ربع كيلو مثلا عدس او نص كيلو، يعني على حسب ما بتحب الرز اكتر او العدس. ماشي. هنا هننقع العدس في ميه سخنه بقاله نص ساعه. هنبدا مع بعض كده نقول بسم الله. تعالوا نشوف هنبدا بايه الاول ونعمل ايه مع بعضينا. سمي الله، بسم الله. قلنا مع بعض بسم الله. هنا بقى يا جماعه قطعت البصل حلقات ودعكته كده بشويه نشا وحبه دقيق. ليه بقى؟ عشان تطلع البصلايه كده هوت مقرمشه ومحمصه وطعمها جميل وزي الفل. سكره هتبقى طعمها سكر. جربوا كده الطريقه دي وقولوا لي رايكم فيها. هنا بقى يا حبايب قلبي البصله اهي، حطيت عليها شويه زيت وحطيتها تتحمر. النهارده احنا طول النهار بقى في المدرسه ومشغولين ودروس، فيدوبك لسه داخلين البيت. قلنا نعمل مع بعض حاجه سريعه، شويه كشري. بدل ما نروح نشتري كشري من بره قلنا نعمله في البيت، انضف واحسن طبعا. طبعا حاجه البيت لا يعلى عليها من نظافه وطعم وريحه وكل حاجه. هنا البصله بقى تتحمر مع بعض ونقول لكم هنعمل ايه الخطوه الثانيه. بصوا يا حبايب قلبي البصله اهي بعد ما اتحمرت، بصوا شكلها بقت عامله ازاي. وعلى فكره دي مقرمشه وجميله وزي الفل. شايفين كده يا حبايب قلبي؟ عملناها بالدقيق والنشا زي المحلات ما بيعملوها بالظبط، تطلع مقرمشه في منتهى الجمال. بصوا يا حبايب قلبي، هنا بقى احنا زي ما قلنا حمرنا البصله، حمرنا البصله اهي ماشي. هنا بقى هنحمر المكرونه مع الشعريه لحد ما ياخدوا لون كده اهو. هما خبطوا ياخدوا لون، شايفين كده يا حبايبي؟ هكون انا بقى ايه؟ مصفيه العدس، هكون مصفيه العدس وغاليه الميه طبعا عشان لما نيجي نسقي تكون ميتنا جاهزه. بس والله العظيم هي الكاميرا ظالمه الشعريه بالمكرونه، هي لونها ذهبي جميل جميل جميل، بس الكاميرا اللي ظالمه. بصوا حبايب قلبي، بس والله هي فعلا الكاميرا ظالمه الشعريه والمكرونه. احنا حمرناهم مكان البصله، بعد ما البصله اتحمرت طلعناها وقلبنا في الزيت مكان البصل. الشعريه والمكرونه اتحمروا وخدوا لون كده، اللون الذهبي الجميل ده، بس هي الكاميرا مش موضحه اللون. بعد ما اتحمروا هننزل عليهم بالعدس اللي كنا نقعينه مع بعض نص ساعه في ميه سخنه. ننزل عليه على المكرونه والشعريه بالعدس، وننزل عليهم بالرز ونديهم تقليبه. نرجع ننزل مع بعض بايه؟ هرجع واقول لكم. بصوا حبايبي، هنا نزلنا على المكرونه والشعريه بالعدس، هنديهم بقى تشويحه كده وتقليبه مع بعضهم ويشربوا من بعض في الزيت اللي هو بتاع البصله ده، بيطعم الحاجه وبيبقى في منتهى الجمال. هو ده كشري الحله الواحده اهو، ما فيهوش صعوبه، ما فيهوش اي افتكاسات اصلا اهو. شايفين يا حبايب قلبي؟ يعني يا رب تجربوه وتقولوا لي رايكم فيه، احسن ما نعمل كل حاجه في حله لوحدها. لا اهو، قلبنا كده كل حاجه كده مع بعضها، شايفينها كده. هنرجع ننزل عليهم بقى بالرز، يكون مغسول ومتصفي. بصوا حبايبي، هنا بقى نزلنا مع بعض ايه؟ بالرز وقلبناه وحطينا على الوش وكمون وملح، اكيد الكاميرا موضحه. هنرجع بقى نقلب الحاجات دي كلها كده مع بعض، هنقلب كله. شايفين بقول لكم ايه؟ هنقلب كله مع بعض، وهنرجع ننزل عليهم بالمكرونه الاسباجيتي، نقطعها نصين ونحطها على وش الحله من فوق، ونسقيه بقى بالميه السخنه المغليه بتاعتنا. شايفين كده حبايب قلبي اهو؟ نزلنا على الوش كده بالمكرونه الاسباجيتي، هم شويه صغيره مش عايزين نكتر عشان ابو حمزه ما بيحبش المكرونه الاسباجيتي في الحاجه، سبحان الله. بس مش عارفه ازاي، هي جميله بس هو ما بيحبهاش، فما حبيناش نكتر عشان ما نزعلوش. بصوا حبايب قلبي، طبعا هنكون غاليين الميه بتاعتك في الكتل، هننزل عليهم بقى طبعا. بصوا شايفين كده بالميه السخنه، ونكون حاطين المكرونه على الوش زي ما قلنا اهو. كشري الحله الواحده اللي ما خدش معانا وقت خالص.
اهو وخلص، وكلها دقايق ويتغرف وفي منتهى الجمال. كنا هنروح نجيب بقى ايه، كام علبه مثلا ب10 جنيه، وما كانش هيبقى طبعا طعمها زي بتاعه البيت، وما كانتش هتبقى في نظافه حاجه البيت. ادينا عملناه اهو في البيت، ما خدش ثواني معانا، وكلنا هناكل ونشبع. وان شاء الله تجربوا الطريقه وتقولوا لي رايكم في التعليقات. عايزين بقى نبتدي ايه، نغطيه ونعمل مع بعض الصلصه عقبال ما يستوي كده ونشوفه مع بعض. اهو حبايب قلبي غطينا بقى الحله، هنعمل مع بعض الطماطم ونعمل الصلصه مع بعضينا، وفواصل ونعود. حبايب قلبي بصوا هنا بقى، عايزه اوريكم الكشري بقى بعد ما الميه اتشربت كده. بصوا الجمال اهي، شايفين كده؟ هو اصلا ولا معجن ولا مهري ولا في اي حاجه، كل ده يعني يعتبر احنا لسه مستواش، واحده واحده كده كمان لما يستوي اتفرجوا عليه. هنا بقى يا حبايبي وحبايب قلبي حمرنا هنا التومه مع بعض اهي، نحمر التومه مع بعض زي ما قلنا، وننزل عليها بمعلقه الكزبره. بعد ما نحط معلقه الكزبره وبس، مش دلوقتي يعني، قرب ما التومه تتحمر، بس مش عايزينها تتحمر قوي برضو عشان ايه ما تديناش مراره في الاكل، يعني تصفر مننا بس كده. وننزل عليها بمعلقه الكزبره ومعلقتين خل اهو يا حبايب قلبي. شايفين كده؟ نزلنا بقى على التومه بعد ما اصفرت كده، نزلنا عليها بمعلقه الكزبره اهو. مش عارفه البوتاجاز بيعمل ليه كده، بس ايه ربنا يكرم وان شاء الله هنجيب بوتاجاز، بس لما انقل الشقه جديد زي ما قلت لكم قريب جدا. هنحط بقى ايه شويه خل يعني حبه مش كتير. شايفين يا حبايب قلبي؟ تغلي غلوه كده وننزل عليها بالصلصه. مش عايزه اقول لكم ريحه الطشه في منتهى الجمال، فكرتني بالفته بتاعه العيد. بصوا اهي يا حبايب قلبي. نرجع بقى ايه نقلب ده كله في بعض كده اهو. نحط طبعا التوابل بتاعتنا، فلفل اسود، حبه كمون، معلقه كزبره تاني، حبه ملح، عندك زعتر حطي، عندك اللهم صل على النبي، حطي معلقه سكر، هتديها برضو ايه تسكيره جميله جدا يعني في منتهى الجمال. اي توابل عندك يا حبايب قلبي حطي، بس ما تكتريش عشان برضو ما تغيرش طعم الصلصه. بصوا حبايب قلبي هنا الرز ده اهو، كشري اهو زي بعد ما استوى. بصوا الجمال، الله اكبر عليه. اللي هو الحله واحده، بصوا ما شاء الله عليه، ولا مفلفل قصدي ولا معجن ولا، بصوا بسم الله الرحمن الرحيم، ولا فيه الهوا اهو. وهنا طبعا اهي الصلصه اهي على وشك الغليان زي ما قلنا. حطينا الثومه حمرناها، نزلنا عليها بمعلقه الكزبره، معلقتين خل، وبعد ما كده بعد ما غلوا غلوه نزلنا عليهم الطماطم، معلقه الكمون، معلقه الكزبره، معلقه الملح، معلقه الفلفل الاسود، ولا اكتر ولا اقل. وهنا البصله اهي بعد ما اتحمرت يا حبايب قلبي. بصوا والله العظيم انا يعني بصوا مقرمشه وفي منتهى الجمال والله اهي. ودي كانت النهارده اكلتنا بسيطه وجميله وخفيفه، بدل ما كنا هنروح نجيب مثلا 6 علب من بره ب60 جنيه، ده غير طبعا بقى ايه السلطه والحاجات دي. لا احنا عملنا اكلتنا هنا الخفيفه، اكله خفيفه وبسيطه. يا رب تجربوها وتقولوا لي رايكم في التعليقات، وان شاء الله تعجبكم. وادي الكشري الحله الواحده احسن من 100 حله، بدل ما نقعد بقى نجيب 100 حله ونحط العدس لوحده والمكرونه لوحدها والرز لوحده والشعريه لوحدها، لا اللي هو الكشري الحله الواحده في منتهى الجمال. يا رب تجربوه وتقولوا لي رايكم في التعليقات. وما تنسوش الاشتراك في القناه واللايك واكسبلور قناه مطبخ ام حمزه حبايب قلبي. يا رب نكون نلنا رضاكم، وقناتي بسيطه وصغيره بس ان شاء الله بكره تكبر، وبكره اطلع حاجات احسن واحسن، وهكبر بيكم طول ما انتوا واقفين جنبي، هنكبر بيكم بامر الله حبايب قلبي. ربنا يخليكم ويجازيكم كل خير. ادي الكشري اهو، وادي الصلصه، وادي البصله. عايزين بقى نعمل شويه شطه زيت. نعمل ايه يا حبايب قلبي؟
هنجيب معلقه شطه بس بقى ايه، يعني لو تقدري، لان انت بصي هتكحي والبيت كله هيكح وهتتخنقي. هاتي شويه زيت سخنيهم كده في حبه طاسه، معلقتين شطه هنقلبهم في قلب الزيت نحمرهم، ونرجع ننزل عليهم بشويه صلصه من دي، يعني قد بتاع اربع معالق كده او 5 معالق، وننزل عليهم في الشطه الزيت المتحمره ونقلبهم مع بعض، ونرجع بقى ايه تغلي غلوه ونرجع نطفي عليها. ادي الشطه الزيت، هي ولا صعبه ولا فيها اي افتكاسات، حاجه سهله وفي منتهى الجمال. يا رب النهارده نكون نولنا رضاكم، واكلتنا بسيطه وخفيفه على قلبكم. يا رب تجربوها وتقولي رايكم في التعليق. حبايب قلبي اشوفكم على خير، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.